كان اول مرة تشوفوني ما تنساوش اكل like و subscribe وتفعيل خاصية الجرس باش تحصلوا كل ما هو جديد. قناتكم مستر بوزي مختصة في الربح من مجال الانترنت، التطبيقات والمواقع الصادقة ان شاء الله. باهي شباب، اليوم باش نحكيو على موقع فيتو التونسي اللي يعني تسكر عنده اسبوعين او اكثر. حاولت انه نبحث ونشوف علاش الموقع باش يتم تجديد نفسه، باش تكون فما برشا حاجات جديدة. الموقع باش يرجع قريبا، قاعدين يفضوا في المشاكل الموجودة في الموقع، خاطر برشا ناس قاعدة تدخل وتسجل، خص واحد يبقى يسجل برشا مرات في الموقع من خلال برشا ايميلوات. قاعدين يفضوا في المشاكل هذه كل، وان شاء الله يرجع الموقع. واللي عنده فلوس في الموقع ما تخافوش، فلوسكم مضمونة باش تبقى الفلوس متاعكم. يعني هانا نستناو شباب وقتاش باش يرجع. هو قال لنا قريبا انه باش يرجع موقع فيتو، وهانا نستناو شباب. ان شاء الله عندنا برشا فيديوهات للربح صادقة، باش تكون تطبيقات صادقة ومواقع صادقة ان شاء الله. وان شاء الله باش نعملوا كل اسبوع حلقة او فيديو يتحدث عن التطبيقات والمواقع اللي ماهيش صادقة النصابة شباب. وقولكم كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.